صباح الخير عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم la vidéo نتاع نهار اليوم في صحة جيدة يا رب العالمين. ان شاء الله يا ربي تكونوا هانيين متهنين في ديوركم مع عائلتكم مع وليداتكم. ونشكر كل وحده دخلت للقناة دارت اشتراك ودارت les j'aime، نقولها بارك الله فيك. يعني نتمنى يعني تجبروا بالخواطر، والخواطر كي تجبروا بهم يعني الناس كامل تفرحوها ويدعوا لكم دعاوي الخير. كما راكم تشوفوا بداية تاع الصباح تاعي بديتها بالحليب، راني يعني درت معكم حليب كالعادة والعوايد. نوضوا يعني نشوفوا واش نوجدوا على الطابله لوليداتنا. يعني انا كيما نهار اليوم كنت استعملت درت الكسرة، طيبت كسره يعني لوليداتي، كنت نحط لهم كسره يعني، وسبقت هنايا بالغدا. كنت ندير شوية رشته، يعني وليدي طلبها مني قال لي ماما علاه ما ديريناش الرشته، عندك فترة طويلة ما درتيها لناش. قلت له ما يكون لا خاطرك وليدي، ودرنا رشته. كما راكم تشوفوا ما كانش اللي ما يعرفش يعني يطيب الرشته ولا اي حاجة. حنا يعني الجزائريين ما شاء الله علينا شاطرات، يعني ما شاء الله علينا نعرفوا نطيبوا. وشنو يعني الطياب يعني تاع اي اكله، يعني البنه تاعها في القلايه، يعني كي تقلي الكدره مليح مليح يعني مستحيل ما تجيكش بنينه. كي تقلى البصل هذيك هي. هنايا كما راكم تشوفوا راني قلي في البرمة، درت لهاد زوج ورقات تاع الرند. انا دائما نستعمل يعني الرند في الاكل تاعي. هذه هي مع التوابل اللي نستعمل كامل، فلفل اسود، فلفل عكري، الكمون، كل حاجة. المهم كما حبيت نسقسيكم على وليداتكم خياتي، كيفاه راكم مع الامتحانات؟ اكيد راكم مضغوطين مع وليداتكم، surtout اللي عندهم يعني وليداتهم صغار ويحتاجوا يعني الوقوف معاهم، لازم يعني توقفوا معاهم. انا يعني عندي واحد برك يعني اللي يقرا اولا متوسط، ربي ان شاء الله يخليه لي ويخلي لكم وليداتكم. والحمد لله يعني عديت فترة انا تاني كنت ام، يعني كنت واقفة مع وليداتي الحمد لله، وقفت معاهم يعني من بداية تاع المشوار تاعهم حتى الان يعني. وكما راكم تشوفوا هنايا خياتي الرشته برعاية البسباس بدل اللفت. خياتي بعت وليدي ما لقاليش اللفت، جاب لي البسباس. معليش يقولوا كل البسباس تولي لاباس، هذه هي l'essentiel. معليش المهم ما لقيناش خضرة ولا حاجة اللي نحوسو نطيبوا عليه نطيبوا بها، معليش نديروا بدائل. وهنايا كما راكم تشوفوا راني عمرت هنايا قدامكم يعني صحن، درت شوية حميصه. الحميصه هذه خياتي ما نكذبش عليكم ما كان خلصت لي الحميصه، قلت لك رمضان باذن الله راه لازم نجيبو يعني ونشمخها. انا دائما نشمخها نحطها في نطيبها عفوا ونحطها في الفريجيدير، نلقاها دائما واجدة. هذه شريتها يعني من الحانوت، قلت له وليدي جيب لي، ما لقيتش كانت خلاصت، قلت له جيب لي يعني حميصه تاني نحتاجها، جابها لي. درت شوية courgettes هنايا كما راكم تشوفوا، ودرت معاه البسباس. هذا مكان وتغدينا والحمد لله على النعمة. كي نشوفوا يعني اهل فلسطين القلب يعني يدمى، تدمى القلوب، يعني ما نكذبش عليكم قلوبنا يعني رانا معاهم، ندعيو لهم ان شاء الله ربي ينصرهم. هذا مكان. وهنا يا خياتي كما راكم تشوفوا كانوا خاصيني واحد، يعني ما خاصينيش حاجات بزاف، بصح كانت خاصتني قدره لازمني يعني نجيبها. خرجت نشري مع الصباح، لقيت الله يبارك نساء رجال واقفين. وتسائلت على هادو النساء راهم هنايا، هما ترنك يا خياتي على جال الكدوره هادو اللي راكم تشوفوا فيهم. والله صدقوني يا خياتي غير دخلت ضربت دوره برك كما راكم تشوفوا، راني درت دوره هكا برك في المحل هذا، خرجت لقيت كاع الكدوره تقريبا خلاص. الكدره اللي خلاو وحده خليتها انايا، كاع طاروا بيهم. خاطرش يعني ما نكذبش عليكم كان ال prix تاعهم مليح 150، وتانيك يعني ما همش من هادوك اللي خفاف خفاف، والله غير شابين ما نكذبش عليكم عجبوني. واشنو الانسان يحافظ عليهم ويستعمل المغرفه تاع الخشب ولا المغرفه تاع السيليكون، يعني باش كيما يقولوا ما يتكشروش، باش يعني تقعد لك الكدره صحيحه، وتانيك تعرفي كيش تستعمليها تحافظي عليها. منيك راكم تشوفوا هنايا هذه هي الجولة، يعني جولة صغيرة برك حبيت يعني نوري لكم عنده كل حاجة، ويجيب الحاجات اللي كما يقولوا الحاجات اللي يقدر عليهم الزوالي، اللي يحب يعني يجي. يعني الحانوت راهو يعني موجود يعني في الدخلة تاع طبعا تاع الولاية تاع جيجل هنايا في الطاهر، طبعا من مع l'agence. راهو يجيب كل حاجة اللي حبت، يعني تشري حاجات هكا تاع حاجات هكا اللي يعني تقدر لهم كيما البلاستيك ولا كل حاجة. يعني الحمد لله راه ال prix تاعو متوفر و même temps رخيص. وتعرفوا يعني شهر رمضان راهو جاي وكامل يعني نحتاجوا شوية موعنات، surtout القدوره، المقالي، يعني اللي قادر يشري يشري، واللي ما قادرش الله غالب، كما يقولوا كل واحد ومقدوره. هذه هي. وكما راكم تشوفوا تاني هادو شريتهم ب30,000 خياتي. هادو شابين ال flou، غلطت جبت غير 4 منهم، هي مجموعة فيها 30، دير 30,000 فيها 4. Normalement نشري زوج باش يعني كي ندير ال flou ولا يعني يكونوا كافيين للعائلة تاعي. هنايا البرمة هذه اللي راكم تشوفوا فيها خياتي ماهيش عندها يعني الغطيوه الفوقانيه، قلت من بعد نشري لها وحده يجوا هكا بدون يعني غطيوات. وثاني هذا البلاطو، هادو deux plateaux مع بعضهم يديروا 50,000، شابين عجبوني. على بيها قلت نهزهم. عندي بلاطو كبير وهذيك، بصح هادو جايين مقدودين ظرافين. قلت ما نخليهمش، يعني عجبوني هزيتهم. نجيو هنايا خياتي كما راكم تشوفوا عندي cuisinière، يعني نقيتها انا خياتي. ال cuisinière هذه ما نستعملهاش، لان ما نكذبش عليكم عم نول في رمضان، يعني واش نقول لكم صعيبة بالبزاف، ما تشعلش، نوعهم ماشي مليح. يعني كي تشعليها غير تحطي فيها الحاجة تطفى، ثاني تضلي تعسي عليها تطفى بزاف بزاف فيها. يعني انا تقريبا نستعمل في ال four، هي ديما نستعملهاش، يعني خليتها هكا برك. راني نحط فيها خياتي كل حاجة، ندير مثلا فيها les moules، عندي les moules بزاف هكا تاع les gâteaux، هذيك راني دايرة فيهم كامل حاجتي هنايا. حاجة مليحة يعني خير على نحطهم مثلا في بلاكار ولا هنايا يقعدوا لي نضافين. نقيتها باش تاني هما نقيتهم وحطيتهم هنايا باش كي ان شاء الله لشهر رمضان نلقاهم يعني واجدين. وحبيت نسقسي تاني خياتي على رمضان كيفاه يعني تروحوا تصلوا ما تروحوش، كيفاه يعني اياماتكم مع رمضان. انا وحده من الناس ما نخرجش للجامع نصلي في داري، ما نكذبش عليكم. ملي كنت يعني نصلي في داري، هذا مكان نقرا القران في داري. كل وحده وكيفاه، كاين بزاف نساء يحبوا يروحوا للمساجد، ربي يتقبل منهم. وانما الانسان يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لك صلاتها في صحن بيتها. هذا مكان انا نصلي في داري وخلاص. المهم نصلوا ونعبدوا ربي وخلاص. كما راكم تشوفوا هنايا خياتي السجاج هذا عنده واحد الفوق قفله، ماشي قفله هكا، واحد الشريط هكا يتحط، تنحيه وتمسحي السجاج. تعرفوا السجاج كي يكون ما عندوش كيفاه تفتحيه توسخ لك، ما تقدريش ديري هكا. هذه سهلة، يعني غير تفتحي لها هذاك الشريط تاعها تنفتح. وهنايا خيتكم ما كانش كاين ما صدقوني يا خياتي، غير غسلت واحد ال couvre-lit تاع ولادي. تعرفوا بما انه يعني جاي الشهر رمضان، يعني حبيت نحطهم على الطريق، غسلتهم قلت نغسلهم وخليهم نقايه حتى كي نفرشهم نخلي يعني يكونوا نقايه للشهر تاع رمضان. نكمل شوية على رمضان. انا كنت يعني في زواجي، يعني كما تزوجت في العيمان الاول كنت ساكنة مع العائلة. ما نكذبش عليكم ما عندي وين نروح، ما كان لي يديني ما والو. كانوا اهل الزوج تاعي يروحوا يسهروا، ما نكذبش عليكم يخلوني غير انايا، وانا برانيه. البراني دائما ما على باليش يحقروه الناس، وما تقولوش البراني ماهوش مليح، لا لا، البراني والله غير يحب منين يلقى الدفا، يحب يعني يتكا كما يقولوا، يلقى حيط هكا يتكا عليه. كنت يعني نخاف بالبزاف كي نقعد وحدي هكذا، surtout الزوج تاعي كان يعني يخدم بعيد، يعني ما كانش يجي غير من الاسبوع لاسبوع خطره. بصح الحمد لله عداو هذوك الايامات، الحمد لله جوزناهم يعني بحلاوتهم وبمرارتهم. هنايا نجيو لولادي يموتوا على هذا اسمه، المهم l'essentiel يموتوا عليه ولادي، يحبوا يخدموه. هذه القدرة داروها لي خياتي، استعملوها لي غير وعاوها لي، ما نعرف واش نقول لكم. دائما فيها، دائما يغسلوها، تنغسل هي لازمها تنغسل بحاجة يعني تنقى هكذا بال produit ولا باش تنغسل. هيا قلت لهم خلوها ليكم ونشري قدره ليا جديدة كما راكم تشوفوا. هو حاجة شابه، بصح يعني من الاحسن ما تكثروش منها لانه يدير الكولون، سموه ال maïs. هذا وين تفكرت خياتي اختكم كل حاجة تلفلها كي تجي توقف معاكم وتحكي معاكم. يتلف لها كلش. نقول لكم هنايا جينا للنهايه، bye bye.